السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله الكل بخير. اليوم ويانا برنامج من أفضل البرامج اللي موجودة بالعالم اسمه ويندوز بلاير. هذا البرنامج يتميز عن البرامج الأخرى، طبعا وظيفته أنه من أفضل البرامج اللي من مشغلات الفيديو والصوت. هذا البرنامج يختلف عن البرنامج الأصلي اللي يتنصب ويا الويندوز. اللي ويا الويندوز اسمه ويندوز ميديا بلاير، هذا البرنامج اسمه ويندوز بلاير. طبعا المصدر مالته جبته من موقع روسي. هذا البرنامج طبعا استخدمته من أفضل البرامج، لا يقطع مثل بقية البرامج. بقية البرامج عندما تجيب فيديو وتريد تشغله مثلا ودقة الفيديو عالية، تشوف البرنامج انه يشنج او يعني يشتغل بطريقة يعني مو مثل الفيديو الاعتيادي. هذا البرنامج راح يحل لك هذه المشكلة. طبعا يتميز هذا البرنامج ميزة انه الفيديوهات العادية اللي مو اتش دي تقدر تشغلها بصيغة الاتش دي، بخيار تقدر تفعله انه يشغل لك هذا الفيديو بالوان اتش دي وحقيقية والوان جدا ممتازه. من راح تستخدم هذا البرنامج راح تحس بالفرق، راح تحس انه متعه عندما يعني تشاهد اي فيديو عندك داخل اللابتوب. هسه راح اترككم ويا الشرح بالحاسبه شلون طريقه التحميل وتنصيب البرنامج واستخدامه بطريقه جدا سهله ومثاليه، ويعني ارتاح من كل مشاكل اللي تعاني منها بتشغيل الفيديو والمشغلات مال الفيديو داخل الحاسبه. تعالوا ويانا نكمل الشرح بالحاسبه. هسه أصدقائي هذا رابط البرنامج أسفل وصف هذا الفيديو، فقط تضغط داونلود. البرنامج راح يطلع لك بهذا الشكل بشكل مضغوط، تفتح الضغط عنه بأي برنامج فك ضغط عندك، كليك أيمن واستخراج. هنا راح يظهر لك هذا الملف، راح تفتحه. هذا الملف اللي يتنصب من خلال البرنامج تضغط عليه وتنطي يس. راح هنا تنطي نيكست، بعدين اكسبت، بعدين ذني تسويهن يعني تسدهن، ذني كلهن تسدهن. كانن بهاي الصورة تخليهن بهاي الصورة، ذني كلهن تسدهن. تضغط نيكست، من بعدها تنتظر البرنامج على ما يكمل تحميله، تنصيبه العفو. هسه نضغط على هذا الخيار اللي نشوفه، هذا الخيار نضغط عليه، وهسه نضغط على هذه الكلمة. هسه انفتح هذا البرنامج عندنا وما بي اي مشكلة. هسه راح تظهر لنا ايقونة للبرنامج على سطح المكتب. طبعا هسه نجرب اي فيديو نفتحه، مثلا راح اضغط كليك يمين وبروبرتيز واخلي البرنامج افتراضي. اشوف البرنامج اخليه افتراضي لكل الملفات الام بي 4 او الفيديو او اي فيديو الي او اي مشغل، يعني مشغلات ام بي 3 او الى اخره من الامتدادات الخاصة بالصوت والفيديو. هسه راح اجرب هذا الفيديو، فيلم صورته يعني باقصى سرعة يشتغل الفيديو، وانه الفيديو هذا اللي يعني كلش جودته عالية. طبعا ان شاء الله تستفادون من هذا البرنامج. طبعا هذه الخاصية اللي يشغل الاتش دي، مثل من تضغط على هذه تتغير الوان الفيديو، راح تشاهدها بالفيديوهات اللي عندك، تقدر تشوفها ويعني تستخدم البرنامج، وان شاء الله تستفادون من عنده. والسلام عليكم.